فيها باترومه تيرني كمك القحبه. نسرين عصبتين، واحد يسار واحد يمين يا قحبه يا مسخه، تيرني كمك القحبه. بري فرنسا تحويك يا بنت القحبه، برا بوس يد ماكرون خليه يجيب لكم فاميلتك الكل، تركت فرنسا يا قحبه، يا عنبوك وبزك امك يا قحاب يا موبن يا نقوشه يا نقوشه. tellement عندهم النقشه وعندهم الوبنه كاتبين على ديارهم شرفه. وين ريتها هذه؟ حتى في عهد الجاهلية ما ريتهاش. كان عندكم انتوما tellement يخلتيني كي يدخل هكاكا، tellement الدعار على عجله كاتبين على ديارهم شرف، البيت هذايا شريف. ريتاشي هذايا. تيرني كمك القحبة انتي وياهم، شبعوا في صرم امك القحبة انتي، شبعوا في امك واختك يا ميبونة يا قحبة. نيكمكم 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 منقوشة يا قحاب يا قحاب يا قحاب، يا تركت فرنسا يا قحاب. نيكمكم ونيك الام اللي جابت امكم، في بالك انا باش نيكم انا، نيكم اللي جابكم. عمري ما ريت واحد هكا يشطح بترمته كان عندكم انتوما يا موبن يا نقوشة يا ولاد القحبة. حتى كان واحد ينيكم انا ريتني هنيكم، لا تغلبوني بالسبين لا تغلبوني، وانا نقول لكم كان صحيح، خاطر الصحيح ينيكم هكا يذبحكم. يا طلبت فرنسا نكتكم فرنسا، ضربت لكم الدربوكة في بلادكم، نكت حتى كرارزكم نكت قصتها لكم يا ولاد القحبة، ونكتكم وحواتكم والتوا لليوم يومنا هذا تلحسوا لها وتنيكوا لها يا ولاد القحبة. ها نكتكم علمتكم الوبنة، علمتكم الذل، الركم ذل على ذل، ذل على ذل يا ولاد القحبة، يا ولاد القحبة، يا تركتم محسن يا فيلاج اللفت يا ولاد القحبة. شكون اللي يهز مرته هكا وينيك يعطيها يخدم بيها؟ نعرفوهم عاد شكون يا ولاد القحبة. Vive la Tunisie وتحيا تونس وتحيا تونس تحيا تونس، ونشوفوا والايامات ونعرفوا شكون بعد تالي باش تينيكم هاي، شكون بلادو باش تطيح وشكون بلادو باش تقوى وشكون حطوها هذيا. كانكم بالحق عندكم حتى هكا شوية هكا من البهامة هكا متاعكم، بروا اقراوا على تونس وشنية اللي صار في البلدان الكلهم، ريتوهم تبعوا تونس عاملة ثورة، العباد تبعوهم تناك، تونس طالعت الاخرين تناكوا متجبروا البهامة يتبعوا في عمركم. تونس كبيرة راه، تونس كبيرة راه، كبيرة عليكم راهي تونس. ولاية ترمطم قالوا تونس ولاية، يعطيك عصب، انت عندك اصل انت باش تجي تونس ولايتك، يعطيك تعال ورينا اصلك يا سيدي، ورينا اللي انت، ورينا l'histoire نتاعك، ورينا اصلك. كي فرنسا الوالة قال لكم احنا نعرفوا القرطاجيين ما نعرفوكمش انتوما، راك grâce à la France انتوما راكم وليتوا لنا معروفين قالوا عنا 1.5 مليون شهيد، انتم زي حسبتوهم. ورونا جبانتكم برحمة بوكم، احنا عنا جبانة الشهداء، عنا عيد الشهداء، احنا حتى من عيد الشجرة عندنا، عندكم انتم عندكم العالة عين امكم الكلبة، تكذبوا الكذبة وتصدقوها. تونس تريد تعملكم الفلفل يا ولاد القحبة، تونس راهي تونس يا ولاد القحبة. تونس تعرفوا قداش عندها من اسمها قبل تونس، تعرفوها شنو اسمها تونس؟ تعرفوها؟ تصورش انتم اش عندكم؟ تزاير l'Algérie عملت لهم فرنسا. اش عندكم؟ ام حسن وفيلاج اللفت هذيك هي، ونقوشة العالم هيك هذاك معروف مني. انا عملته لكم كان جيتوا شوية عندكم نيف، راكم تولهوا ببلادكم، تصلحوا سنيكم، تصلحوا بلادكم. نكتكم ريت هبط عليكم ربي سبحانه غضبان ربي عليكم، تردمتوا اللطف، هزتكم فيضانات. مشيتوا وانتوما من سبينكم في تونس، ومازال يصير لكم، ومازال كما قال هذاك وهاي لحتي ما ذاك تجري وترمتكم عريانة. أنا ما عادش نتسمى بنت تونس الخضراء، أنا بنت الخضراء. ريتش بنت الخضراء؟ يا دليلة يا رخاصة، نيك الأم متاع أمك يا ولد القحبة، واللي جابت أمك نيك أمكم، ونيك الأم اللي جابت أمكم يا ولاد القحبة، يا تركت أم حسن، يا ولاد فرنسا، نيك أمكم القحبة، نيك أمكم، نيك الأم اللي جابت أمكم يا ولاد القحبة. في بالكم انتم كتسبوا أمي تسحابوا خريتوا على زبي. نيك أمك القحبة، أمي عندها راجلها يا ولاد القحبة، أما أمك يا ولاد القحبة انتوما يا ولاد القحبة دبري ما فيكم، راهو عزيز ولا خالو ولا مامات ولا أمو، راهي نكتها، راهو ناكها ديغول في ترمتها. تبعتكم فرنسا، نكتلكم الطابع الهوني والهوني في ترمكم يا ولاد القحبة. تيا هذا نيكمي انتي بيداي باش نيكمي نقش واحد، نيك امك ونيك المخير بن امك ونيك كل نقش يسب امي، نيك امكم الكل ونيك اللي جاب امك ونيك الراتسه متاع زك امك منين هبت ودبت يا ولد القحبة. نيك كل نقش، نيك امكم، وكل نقش يجي لبلادي ويسب بلادي ويسبنا، نيك امو نيك امو 1000 مرة في مرة حتى لتوفى الدنيا وتقوم الدين والدين. نيك امكم نيك امكم نيك امكم نيك امكم نيك الام اللي جابت امكم يا ولاد القحبة. وتحيا تونس، vive la Tunisie. اي وينهم الاحرار كلكم؟ حطوا vive la Tunisie وحطوا درابوات نتاع تونس، حطوه ال drapeau نتاعنا خاطر حرقوه ولاد القحبة هذوكم، تريكت ام حسن هذوكم، اكل نقوش هذوكم، اكل موبن، اكل نقوش هذوكم، اكل موبن، اكل نقوش هذوكم اللي نيكو فيهم ريتشي في ترمهم هذوكم اللي عندهم ريتشي جاو ينيكو يهزوا العصبة، يهزوا العصبة وتنيكو ويطلعوا لهم البواسر ويجاو لتونس وتنيك تحللهم ريت تونسية، تنيك تدوروا لهم ريت، تنيك طلعوا لهم البعران نتاعهم هكا وتخيطوا لهم كانت تونسية. يا ولاد القحبة اللي هذوك مشكلتهم الدربوكة خاطر تونسية نكيتهم طلعت لهم هكا ونك تخيط لهم الدربوكة نتاعهم هكا علاش عندهم هكا complexe. Merci لكل طبيبة تونسية نيك تخيط لهم زكوكم ولاد القحبة. المرة جاية تنيك تخيط، تنيك تقص سالم، تنيك تحشي لهم فيها ريت مقص هكا هكا ولا جعبة هكا متاع هريسة وتنيك تخيطها لهم غادي تخليهم ولاد القحبة هذوكم العومي يجاو عومي يروحوا يخزروا، يجاو اللطف يا ربي عايبين يروحوا يمشيو يسبوا في تونس. الراكم احزان يا رخاص يا ذليل، يذلكم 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 يا كلاب، يذلكم يذلكم. الكلب يقعد كلب، والله الكلب يقعد كلب. ميرسي ربي يخليك، الكلب يقعد كلب والله. لا زايد قال لك ذيل الكلب قداش من عام حطوه في دبوسه كي خرجوه هناك لقاوه معوج، معناتها زايد. انتوما لوج على اصلك، اجا احكي معايا ند نيك امك انت ونيك اللي جابت امك ونيك لحواء امك وجابك انت يا ولد القحبه يا ولد الشرموطه، نيك الحشون امك، نيك السوه متاع امك يا ولد القحبه، نيك السوه اللي جابت امك يا ولد القحبه. وري وجهك عاد ولاد القحبه كي تسبوا يا طحانه، ما كمش رجال. تفوه عليكم تفوه عليكم تفوه عليكم يا ولاد القحبة، تفوه عليكم تفوه عليكم تفوه عليكم، على كل رخيص، على كل رخيص كيفكم، على كل رخيص. Je vais dire bien كل رخيص يتطاول على تونس، نيكم ونيكم ونيكم توصل العرق متاع عرقه. طير نايك توا طير، يعطيكم عصبة. تونس ولاية عصمك، ريتشي عصمك، ولاية عصمك القحبة. جيب لي التاريخ متاعك وبعد تالي كان نلقى عندك تاريخ ميسالش. نيك امك انت يا النقش يا بادي، نيك امك نيك امك انت. اخزر اخزر وجه القحبة، اخزر اخزر عندك شلاغم، هي سود وجهك قسما بالله اللطف، اذهب اخزر منظرك. خي تحط على العلم عاد هذاك نعرفوه من عند شكون، متاع النقوشة متاعكم. وحق النبي محمد انا كي نشوفوا رب الكعبة نعرفوا ليكم تبعكم عاد. انا بعثت حتى des فيديوهات كيفاش ولاد بلادكم عارسين يا زبي. لقيتها انتم في تونس هكا. تطير نايك، تطير نايك في تونس، يحوي امك ويحوي حومتك الكل. طير نايك يا نقش، برا بوس ماكرون، قول اعطيني الفيزا خلي يطلعك يحويك غادي يا نقوش. مشيو عملوا لجوء عاد وقولوا رانا نقوشه باش يعطوكم la nationalité française. يا موبن، يا نقوشه، يا رخاص، برانيك امك القحبه. ولاية صرم امك تونس، ولاية زك امك. هيك اللغة. قداش منيكين، قداشكم منيكين. تراجعوا عليكم راهم déjà يا رخاص. تبروا امشوا. تشوف ديما مركزين معانا ف la télé متاعنا، تتفرجوا راديونا، تتكلموا في احنا تلقاش ما نركزوش معاكم. راه وانا بعثينكم تنيكوا يا رخاص. رانا اخواتكم ولا طيروا نيكوا، عصبة ليكوا ليهم. الطيور على اشكالها توقع. انت توا دورها اليابة، اخواتك ولا طير نيك انت ويا. ما نكره زكمهم انا ذوكم زاده. ما تقوليش حتى شيء من اللي ريتهم. قتلوا معمر القذافي ربي يرحمه، زايد ما فيهمش الخير. كان جا فيهم الخير راهو لقى فيهم القذافي. من البهامة متاعهم والجهل متاعهم يقتلوا فيه. تيطيروا نيكو تي كلاب كيفكم انتوما، مجرمين في بعضكم يا ولاد القحبة. تونس ها فيكم. احنا ما نقتلوش ولاد بلادنا، ما نقتلوش رئيسنا، ما نقتلوش احنا يا ولاد الكلب، يا ولاد الكلب. عدا ليبيا عدا ماكم دخلتولها، عاد روسيا وكا من عندكم يا طحانة، يا قوادة، يا قوادة، يا ولاد القحبة. ليبيا شكون خلاها؟ ماكم خليتوها انتوما، يا خلاها روسكم. ان شاء الله راكم يا ربي رافيكم الدم للركايب، يا ربي رافيكم العزير، رافيكم كيما ريتك العشرة السودانة، ما نتذكرهاش ما يحكوا عليها. اللي هربتوا لتونس من الارهاب، يا ربي رافيكم يوم فيكم انتوما كالطحانة. ما همش الأحرار هذوكم خاطيهم الطحانة هذوكم. ربي والرافيكم الذل أكثر من الذل، أكثر من الذل، أكثر من الذل يا ولاد القحبة، أكثر من الذل، أكثر من الذل اللي نتوما لاصق فيكم. عاد ما تلقاوش تقيسوا منا منا منا، تمسوا ما تونس صعيبة عليكم. مش نمشيو ليبيا. اش دخل ليبيا؟ انا جبت ليبيا توا، انا جبت ليبيا تكا. oui تونس يا اسامة تنيك الكل، oui تونس تنيك الكل. Vive la France، هي vive la France. انا فرنسا، vive la France. et alors فرنسا ما حرقتليش عالمي انا، فرنسا ما قالتش لي مرتي، ماكرون ما قاليش مرتي اكبر من بلادك. علاش باش نكره انا فرنسا؟ نكره زكمكم انتوما نقوشه. انا اللي متعدش على بلادي على راسي. voilà العين ما تعلى على الحاجب، اللي يقدرني نقدرو انا. احنا ماناش كيفكم، راه ماناش نركبوا على الحدث. في المرة الاخرى نتفرج في لا اله محمد رسول الله في Coupe du monde، نتفرج في المغرب وفرنسا، واحد طالع سبي بالعلم نتاعو، حتى ولدي قال لي فيش يعمل. لا قلت له t'en fous، قلت له هذوكم راهم هكاكا، هذوكم هكاكا crazy. تاكلهم ريت النقشة هكا باش يحركوا هكا، خاطر ما حتى حد ما يحكي عليهم. عملتوا القمة هكا العربية، شكون جاك؟ هيا ورينا شكون جاك. دخل في تونس كلهم ها واحد مريض، هاي كرشي توجع، هاو عندي بذباح كما يقولوا فيها ولا شنو ما جاك، خاطر يعرفوكم منافقين طحانة. حاشا الأحرار نقولها، راهو فما، راهو أكيد فما أحرار. وأمك يا ولد الشرموطة، يا ولد القحط، أمك شو قاعدة تعمل؟ تهز في ساقيها توا تركت أم حسن ويحكوا على تونس. ايه ذهبوا فيكم سيدي يونس، ان شاء الله يحرق اعصابكم كما حرقتوا علم بلادي. راكم محروقين، راكم محروقين، راكم محروقين، تنتوما محروقين، تلمو محروقين، محروقين. تعملوا في عمايل الشيطان اللي كرهتوا، اللي مازالت لكم تونس في l'Afrique. تونس، تونس، تونس الوحيدة اللي ما خانتكمش. ما بعدكمش وما عفستش فيكم يا ولاد القحب، درتوا عليها. ما توا هذاك ربي راهو ريتو ربي يحل، ميسالش، هذاك ربي يحل في عينينا الطحانه هذوكم الماشي لبالهم يقولوا عليكم.